بسم الله الرحمن الرحيم. عنوان الدرس: ثنائي القطب RL. نتناول إن شاء الله في هذا الفيديو العلاقة التي تربط شدة التيار E المار في الواشعة والتوتر بين مربطي الواشعة. في البداية نتعرف على الواشعة. الواشعة عبارة عن سلك موصل ملفوف حول عازل، ونمثلها الواشعة كالتالي. إذن سلك ملفوف حول عازل، مربطي الواشعة A و B. عندما نطبق التوتر UAB بين مربطي الواشعة UAB نرمز له أيضا ب UL، يمر فيها التيار E. والسؤال الذي المطروح هو: ما العلاقة بين توتر المطبق UAB وشدة التيار E؟ بالطبع هذا الموضوع سنتناوله في جزئين. الجزء الأول نستعمل فيه التيار المستمر، والجزء الثاني نستعمل فيه التيار المتغير. إذا لكي نجد العلاقة بين التوتر وشدة التيار ننجز التركيب التجريبي التالي. إذا نشاط تجريبي رقم 1، نشاط تجريبي رقم 1، ننجزه بالطبع في التيار المستمر، وفي الفيديو الموالي ننجزه في التيار المتغير. إذا ننجز التركيب التجريبي التالي الذي يتكون من مولد مؤمثل للتوتر، مولد مؤمثل للتوتر، قاطع التيار، وشعة على التوالي مع موصل أومي. ثم نغلق الدارة بالطبع. لقياس شدة التيار نستعمل ملي أمبيرمتر، ونغلق الدارة. المقاومة R تساوي 1 كيلو أوم. تتميز الواشعة بمقدارين L و R، معامل تحريض الواشعة ومقاومة الواشعة. قاطع التيار K، مولد مؤمثل للتوتر للقوى الكهرومحركة E متغيرة القطب الموجب. وعندما نغلق قاطع التيار يمر شدة التيار في الدارة كالتالي: يخرج من القطب الموجب نحو القطب السالب. التوتر بين مربطي الواشعة UL نقيسه بواسطة الفولتمتر الذي يركب على التوازي، أو ميلي فولتمتر يركب على التوازي مع الواشعة. إذن نغير. إذن قلنا بالنسبة للمولد المؤمثل للتوتر نسميه مولد قابل للضبط، لأنه يمكن تغيير التوتر بين مربطيه، يسمى مولد قابل للضبط. ما معنى قابل للضبط؟ أي يمكن تغيير التوتر. يمكن مثلا بواسطة زر للتوتر نحصل على 1 فولت، 2 فولت، 3 فولت، 4 فولت إلى غير ذلك. وبتغيير التوتر بين مربطي تغيير توتر المولد يتغير كل من شدة تيار المر في الدار وكذلك التوتر يقل. ونحصل على جدول القياسات التالي. جدول القياسات. إذا نغير توتر المولد. نغير التوتر الذي يمنحه المولد
فيتغير كل يتغير كل من UL و E. قلنا جدول القياسات، نحصل على جدول القياسات كالتالي. إذن جدول القياسات UL بالميلي أمبير، كذلك شدة التيار بالميلي فولت، عفوا بالميلي فولت، وكذلك شدة التيار بالميلي أمبير. إذا بالنسبة للصفر نحصل على صفر، 5.3 ميلي فولت لدينا صفر 5 ميلي أمبير. 9.8 لدينا 1 ميلي أمبير. 15.3 1.4 ميلي أمبير. 19.3 ميلي فولت، جوج ميلي أمبير. و 24.3 لدينا 4 2.4. هذا الجدول القياسات يمكننا من تمثيل المنحنى U بدلالة E، المنحنى UL بدلالة E، الذي سيمكننا عند استغلاله بإيجاد العلاقة بين UL و E. إذن نمثل المنحنى كالتالي. نمثل المحورين UL، محور الأراتيب UL، ومحور الأفاصيل E. إذن E بالميلي أمبير محور الأفاصيل، و UL محور الأراتيب بالميلي فولت أيضا. إذن لدينا في محور الأفاصيل 0.5، كل سنتيمتر نعطيه 0.5. 1.5، 2.5. كذلك في محور الأراتيب 5، كل سنتيمتر 5، 10 ميلي فولت. 15 ميلي فولت، 20 ميلي فولت، و 25 ميلي فولت. نمثل النقاط لدينا 0.5 من الجدول 5.3. إذا النقطة الأولى 5.3، إذا قريب من 5. 1 9.8، أيضا قريب من 10. 1.5 أو 1.4 لدينا 15.3. 1.4، 15.3. و جوج لدينا 19.3. 19.3. كذلك 2.5 لدينا 24.3. ونلاحظ أن النقط توجد في المستقيم. نمثل المنحنى، بالطبع المنحنى يمر بأغلبية النقط. إذن نلاحظ بأن UL بدلالة E دالة خطية. UL تساوي F للT، دالة خطية نعبر عنها بالعلاقة UL تساوي A في E. بالطبع A هو المعامل الموجه، الموجه للمستقيم، ويسمى أيضا الميل. كيف نحدد المعامل الموجه للمستقيم؟ نأخذ نقطتين من المنحنى كالتالي. إذن A، معامل الموجه A
يساوي دلتا يو على دلتا إي، أي يو اثنان ناقص يو واحد على إي اثنان ناقص إي واحد، كما في الرياضيات معامل موجه إكغيك جوج ناقص إكغيك واحد على إكس جوج ناقص إكس واحد. وأنا أخذ نقطتين من المنحنى، مثلا 24.3 ناقص 5.3 على 2.4 ناقص 0.5، فنجد 9.8. بالطبع الوحدة فولت على أمبير، دلتا يو على إي، فولت على أمبير، وهو ما يسمى بالأوم. إذا نلاحظ أن أ عبارة عن مقاومة، أ عبارة المعامل موجه أو الميل أ، الميل أ وحدته الأوم، عبارة عن مقاومة تسمى مقاومة الوشيعة، تسمى مقاومة الوشيعة، ونرمز لها بR. نحصل بالتالي على العلاقة بين توتر الوشيعة وشدة التيار R في UL تساوي R في E. بالطبع UL بالفولت، وحدة عالمية بالفولت، و E بالأمبير، و R بالأوم، وهي ما يسمى بقانون أوم. إذا نلاحظ بأن الوشيعة، استنتاج الوشيعة تتصرف كأنها موصل أومي في التيار المستمر. في التيار المستمر الوشيعة تتصرف كأنها موصل أومي، مقاومته R، تسمى مقاومة الوشيعة. وهكذا نكون قد أنهينا هذا الجزء من العلاقة التي تربط بين شدة التيار. بالطبع في الفيديو الموالي إن شاء الله سنتناول العلاقة التي تربط بين شدة التيار والتوتر في حالة التيار المتغير. ونتمنى لكم الاستفادة جيدة، والسلام عليكم ورحمة الله.